الو. اه واش بيهم طاحوا اللي كانوا معايا؟ الو الو الو. Réseau. Zéro zéro. جا حفلتنا l'appel l'équipe، جا حفلتنا l'appel. It's called the Harborline. We call that the Harborline. Yes. L'équipe، بارطاجيو ال live كي نعودو وحدنا خير. احنا راحوا يشريو، يشريو برك l'équipe. وانا شاعر frère، قال له عاود لنا الشعر تاع البارح و message بعثته لصحيبي قال له شاعر. مش قال له البارح السيد قال له حط هذه. اها واحد بارطاجاها عمي جمال. واحد قال له واش من كتاب هذا؟ Répond له عمي جمال، كتب له اني من كتاب الاني من العظيم. والله دير لنا بابلو يا خويا، داروا لنا درك تشي جيفارا من هنا، شتيهمش؟ يا حمزه. اه. ان كاين وعايد ما كانش. خوك مغترب في بلادو سكيكدا. ما كانهم. عايشك حمادي خويا الحمداي. ها ما عليه. مسح في كلش ايوب، خليه يمسح. نسيت والو، كلش محلول. خليه يمسح. وين حمزه؟ Oui. خليه يمسح. جي الله عملت تنباري جيت وكاين هذو ما دخل. تكنيك قداه. كيما راه. شكون هذا؟ لا فيفو هذا شو يحب يلعب معايا يمشي. ام كاين زرقو. تلعب مع واحد خشين فريه الرابع. يا حمزه ان كاين يتفرج فيك اللي هربتي له. ما هربتش اول. والله لا اعلم ماذا حدث. الله يسيني عليه ويسيني عليه. بصح الاخرى نقصت ما نقص الاخرى انت. صح. Contestation كذا vite fait. واش شعيب ça va؟ من بعد يوقع فيها هكا عند grave غير ماست grave deux pistes graves مع بعضها ماست. يا ربي. Trois pistes، تحط ال grave ناقصه، واحدة grave ملاحة principale، واحدة aiguë simple باش دير لك polyphonie. Sinon كون ديرهم في زوز graves اسمع بودنك ها. دبر نفسك. واني من من الاخر. Partie هذيك مهم ال grave يبان فيها. مش ال grave يبان، مش ال partie هذيك. يا الناس كل ولات تمشي بالضرب، الناس كل ولات تمشي بالكف. ماري جات نزفر حاب حق ربي ما نكون نضرب حتى انا. يا دوك نبدل la piste. يعود لي قدام نطير له رجل ولا يد. نبدل la piste، نهز piste، نهز هذه. والله خير خلاص. درك رجعهم كيما كان. فض وقت القدر، فض وهاد ما يحكي لي على القدر خلاص. تي musique ان شاء الله. يا ها سيب لنا واحدة، لو كنت سيب لكم زوز زوز مع بعضهم. ساس. عليكم السلام اسماعيل، ça va اسماعيل؟ قول لي اسماعيل، القرعة وقت يديروها تاع الواحد تاع ال tournoi؟ يا ايوه حمزه. ليه ليه vite fait على بالخف. يا حمزه. هذه مخدر. ايوا راه بدل غير زوز هذوك برك. القرعة le deux، القرعة le deux يديروها جانجو، القرعة كاملة يديروها le deux، تسمى نهار القرعة نهار اللعب. بعد بود ما يحايل كشغل. اي والله فهمنا. يلا غير هاك. ايوه كيما زيد. ما نحبش انا. زيد شوية. قولوا له اقصد ربي يديرك، فهمتوا؟ نوجدوا لها من درك. يا ان شاء الله وليدي quand on vient عنابه. مش قصدي يا حمزه. Vingt photo avec toi. يعني فاني غدلتها ولازم نبدلها. OK كنزاري، OK bro، OK فهمتوا؟ Les pics والحكايات هذوما ما يساعدوناش. غناية دير courage، قولوا له يدير ال courage، تكورج كورجوها، تكورج. حمزه. تكورج. حمزه. جديد من فضلك، قريب او قريب. تاع اللي يجيو هنا. مش. بدلهم. واش نبدلهم؟ شغل نبدل على الاخرين برك parce que هما يبانوا وحدهم، هذوم اللي يبانوا وحدهم نبدلهم. We can't order dessert at my place. At my Yeah, place. We can have dessert at any place beside your place. Your nasty place. اسمها لولو، قلت لك دير لي لها dédicace ان شاء الله frère، ان شاء الله. ليون، نرشد التائهين ولا نعرف كيف نغادر المتاهة. تنصح بالكباش تاع روماني؟ والله ما كنت كبش frère بكري و c'est pour ça aucune idée. بسيطة، تشفى من تلاقيتك في la cité وضحكتي على ال freestyle تاعي؟ والله ما نشفى frère. كش ما واحد راه يتمطرخ ليامات هادي. شفتك اليوم وحشمت نجاك. كيف قدرتي تشوفني frère وانا متلبس؟ كيف راودتك نفسك عن ذلك؟ مهدي، ها اش كاين خويا؟ كاين والو frère، كاين والو، nothing. تواضع مليح frère. شفتي التواضع وين؟ كي تتواضع ياسر يجيك واحد يقول لك التواضع مليح. ملاحة، ما عليهاش اخويا عبدو. You know spot behind the gym. Go fuck yourself. آه ربي كاين احنا وربي في السماء. الواو هذيك واو الماعية ولا واو الزيادة؟ باه نفهم برك، est-ce que انت وربي في السماء مع بعضاكم ولا كيفاه؟ كاين احنا وربي في السماء، واو الماعية ولا واو الزيادة؟ ولا واو الاستئناف؟ من تواضع لله رفعه. شفتي bro، شفتي شفتي وش ولاو يقولوا لي؟ عبدو ça va، شفتي ماذا أصبحوا يقولون لي؟ نضربوا بها، يحسها العيط انجازاته. اعطيوني الماء. كاين واحد ناقص اليوم في التيك توك الجزائري اسمه جيتي ما الماء. ما وينك درك؟ لا نقدر نجيك، ياك تشوف فيا مخبي في دار frère. هيني خوك، هيني خوك، يرواح صح. قيس، ارحب يا قيس يا مطبوخ. قيس ولد اخت البوج طيبني والله. وش اسمها الاغنية اللي غنيتها في bloc تاع فاطمه؟ واش قال لي؟ واش قلت له؟ حق ربي نسمعكم واحد ال vocal تهربوا درك كل. واش قلت له؟ واش قلت له؟ اذهب يا وشي. يا ابن الشاطئ. اه يا طيب. قال لك وش اسمها الأغنية اللي قلتها في ال bloc؟ شكون هذا؟ واش قال له؟ واش قال له؟ وش اسمها الأغنية اللي قلتها في ال bloc؟ No، حاكم واحد واحد وهذا يزي يا قيس بلا تبدير اخويا، يزي الاسود هذا الكل يزي. قال له العربية. اركح قيس. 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 قيس قيس، قيس قلت له، قال له. كلمة زرق وكلمة انت منه ومن كيلو كده لازم. وش قال؟ طيبني قيس. لك نص انت. الحرف الاول. الكلمة الاولى. الحرف الاول. عندك اختار اختار اختار. دارها مخه كبير. اختار القفله، شو اختار القفله؟ الإيطالية. شو القفله؟ شو القفله الكلمة؟ في اللغة في اللغة. كلمات الاخرى طيبني. زكي الكارو الاول كندا. لا زكي الكارو الاول كان هنا. هذا صوت خيره، باين باللي خيره ما في غيره. اسمي ياسر دخل. لا. يا نكون عايش في كندا congélateur. كندا يعيش فيها خلقها ربي، بيعيش فيها الدب. اصلا انسان بارد كندا. فهمتي؟ congélateur. يا تعيش في ياسر. فريجيدار. ياسر. بارد، اعصابه باردة قد. لا mais ما كانش تا ولدي رحيم، رحيم عايش في كندا. الشرق، surtout الشرق سخونيين هذوما صح ما نقدروش نعيشوا، الدنيا ماسطه، الدنيا باسله. ابراهيم عايش تم normal، ابراهيم عايش تم. رحيم عايش في تيك توك، مش عايش تم. وقبل ما يعيش في تيك توك. ابدا. لازمك la charge وت concentrer في الراس، بحري هايج نديك لل large. كندا. يا ودي شبيك، وش بيك frère؟ la charge وال large. كندا. ها؟ قول la charge وال large. شو اسمها الغناية؟ batterie. تعرف الباو؟ شكون الباو هذا؟ صحيح. حي شكون؟ الواو. طفيل حاب يدير معايا حكاية درك، استنى استنى نطرو من درك. كيما واحد جاني هذيك النهار قال لي عيب عليك، حكيت معاك بنيتي في الغنايه، قلتي شكون اللي يقود في الصناب، قلت تحكي عليا انا، قلت له انت تقود في الصناب. يا سيدي عقد جاني على 6 الصباح، بعث لي message على 6 الصباح. والله يزي بلا تبدير يا اسامه، يزي. يا بابا، اجمل اختراع في العالم ال bloc، على بالك والله. ما تخلينا هي بسم الله. شكون؟ مش ال bloc، ال bloc اللي تبلوكي به الناس. يحولوه يا هي ملاحة. اكسيلا. عجبتني. ونكبروا les commentaires هكا باه نقراهم من بعيد، باه ما ندير والو. يزي يا قيس، روح لمدوروش عند، ما عنديش عائلة في مدوروش. جي في سي، مانيش في سيدي سام كيف كيف. Non. يا ولدي وهبات من عند الرحمن هذيك، ربي سبحانه كشغل ولات عفسه في الطريق صلحت. خلفية تاع بالعين، يا تغزرش من اللور حتى انت غزر مع الوجه، اش ما ديك الخلفيه، خلفية كل تعب العينين فرا يا خوك فرا. اسود جاك هيبه، والله الاسود خمجة اسود خيارك الاسود. طب لاماي عقلية القذافي. 9 ماي عيد الأمة، قول لي 9 ماي عيد الأمة، 9 ماي عيد الأمال. 8 ماي. الام عبالي كل يوم. لا لا لا، مش عيد الأم هذا، ما يزيون عليك. شتي. الله. شتي. ça va مراد. تاع المعرفة ياسر باش تنساك. طم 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 طم، مليح message عجبني. عايش محمد خويا. الشجرة وقتها. يوم الشجرة 18 لقطة هكا، 18. 14 انا. مشكل كبير في يوم الشجرة هذا. 16 افريل عيد العلم، 18 عيد الشهيد. 14. وقيل 18 اخر عيد لا 18 عيد الشجرة. شكون هذه اللي بعثت لي مع القنبوتشي؟ يمشي يا قنبوتشي يجيب لي شكاره تاع شواطئ ويجي يبعث لي. Normalement راك مثقف، bien sûr مثقف frère، ما قلت 40 ماي يوم النباتات، 25 جوا. يحب يتفلسف الشعب تاعنا. شفتي؟ ربي مالك. 21 مارس واش كاين يا ريتشي؟ يوم شجرة. صح. بانت لي دي. يوم شجرة. عيد المرقة. عيد الشجرة. عيد المرقة وقتها اللي كاب؟ 8. المعيز 3، كل واحد يقول لصاحبه راه عليك. المهم مفروزة مفروزة. عيد الرجال ما كانش frère عيد الرجال. كل يوم. والله ما كاين. اسكندر ça va. عيد الرجال ما كانش، كاين عيد الحشرات. نديروها. كاين عندي واحد صاحبي. نديروها نديروها. عنده l'anniversaire تاعو عيد الفقر، الفقر ما عندوش، ما كانش عيد. دايرنا ال BM خويا، ربي ان شاء الله فيفري يوم الخرشقي 29. ديماس. اخترعوا لنا تواريخ l'équipe، اخترعوا لنا اعياد. روح شوف تراه. عيد الاخ. عيد الاخ. لا وعلاش؟ اي والله يجيبوا النساء الزاحي والرجال، لا يا عندنا كل عيد عيد الاخ. كاين عيد الاب بلا existé، واحد jamais دار. عيد العم. واحد دار في عيد الاب هو existé. عيد العم par exemple ما نعرفوهش في الجزائر. عيد النملة، عيد النملة 14 فيفري. وكاين قال لهم عبقريين وعيد جديد، عرفتي، عيد الحيد. عيد الحي. يحيطوا يديروا لهم عيد. عيد القاطو. قال لهم الناس، قال لهم مبروك. عيد أني من. عيد الحب وعيد المرأة، فزت في تاع راجل. L'équipe طلعت la perche هذه، هزيت راسي ياسر انا. تعبني كيف راه. استنى استنى هكا تروح. عيد القرع، عيد القاطيط. عيد القربان. دوك تشوف عيد الغبرة، دوك عيد تشوف الفار. وش اسمه، دوك تشوف نسبة عيد الفار. عيد الفار تاع هذا. هو نفسه بداية الربيع، عيد الشجاة هو نفسه بداية الربيع، عيد القلواز. تشوف الابداع. عيد الصدق ما كانش عيد الصدق، يديروا له، يليق يديروا له عيد الصدق كيما الحب بعد، parce que ما existéش، existé خطره واحده. كيما poisson. عيد الضحك كاين في الدنمارك، عيد الضحك. كاين. يديروا الصدق عيد واحد. يديروا الصدق مارس. سبقت مارس يا عيد حميدة الستار، يا كل يوم عيد حميدة الستار. عيد الكبير 27 ماي، استاذ البطل فرحي جوان، عيد الباك، عيد الخرقش، عيد الطيبات. هكا. عيد الحرقة، عيد الأعياد، عيد Pro Max كشغل. ها؟ عيد دوري دارد. وش قال؟ كمل. Clock back. كمل، ما نعطيكش، كمل. Clock back. كمل، دوك نرجع بشويه. قول لي. دوك عيد نرجع. التفاهة. فكنا من la perche، تعبتني يا زلمة. يلا يلا هكا انا لاباس. عيد مروان، عيد iPhone 17 Pro Max. عيد مروان. جرب شد الكابل، قال له ال monde carré. عيد الخرفان، عيد الماريخوانا كاين frère le 24. لا هذوك. 20 افريل هو عيد الماريخوانا. العيد جارنا. عيد الماكاك. عيد البيكيكي. عيد المطريق والضرب على العين، عيد 9 ماي، عيد الخزعبلات. أسامة هرمانو هذا بين مروكي فكنا مهلو. عيد المعدنوس، عيد سيدي سالم. عيد البصمة، العياد كله فضوا العياد كله. نتخيل باي كيفاه. نديرو 420. يسمع. عيد الأعياد. اللي كاينه صح، اكتبها في جوجل تخرج لك la journée. وجوني وش؟ La journée internationale de la pète. De la pète بص. كاين حتى pétomane، والله هيا عقبوه في incroyable talent في MCS. وش؟ اكبر. اكبر دراطي. يغني بالميكرو، اقسم بالله، هيا اكتبوا اكتبوا تشوف. ما الذي اراه؟ اكتب اكتبوا وش عيد. والله وش وش وش. عيد بو خشبه. Pétomane. عيد شيكي بيكي لالا. نقدم لكم المواهب. Péto PETHOMAN pétomane. عيد القرمل، عيد الشطابية، كابل. كاع قول واد. قول والله. وين راح؟ عيد شلغوم العيد. وين راح؟ عيد يقعد. قول. عيد شكون؟ هو بعد. قدور. آه. قوقوق. وين هو؟ زوز. حبس الزوز حبس. وهي هذيك في سدرة المنتهى تاع الرجال. تتزوج يطر لك القرموط، c'est bon، طر الحمام. عيد الجولات، عيد الموت، عيد الموت. استنى نخمم شوية. غاه ما يولي فرح فقاع ولا كيما حتكون ولا نموت كله. عيد indépendance، عيد الدلاع، عيد الجبورة. عيد خير. عيد سعيد، عيد الزقلوبان. وعيد سعيد aussi. عب عيد الحي، عيد الحيين. في الالمانيه دي. عيد ال bloc، 10 ماي، عيد الفول، عيد المصيطات. هاي c'est bon l'équipe، هاي. من بعد دوك نعيط. كملنا يا. اه c'est bon، فضينا من العياد اليوم. عيد المشماش. ركز لك في الرابعات. L'équipe، قد نتفرج على حفلة تاع يربحها أكبر بصاص. نكذب عليكم، اللي جبتوا من راسي سيدة وكاين صح. يغني يغني. والله يكومبوزي يكومبوزي بالمرحومة طفيل. رومبرت عنده. في الطالعة هذه. اه ال 1er novembre عيد الموت. Grave هذه. يبزرط مسكت له البيت، والله والو، أنا مقصر، انا نستريخ شي ندارو طفيل. لقيت واحد يا هشام اسمه. يقول لكم هذا الغصن هذا. Track تا كولومبي مترجم. هشام شو عليه هذا؟ اه يقع القرام هذا partout يضحك. ضحاك القرام غدوة finale تاعي ان شاء الله قيس، ان شاء الله. في اي بلاصه يديرها. عنده تيك باين مع يده بعد. يصفق يصفق. والله قريب دارها. ما يتحكموش فيها هذوما. عبد قاعد يضحك، قال له perroquet. والله ما يتحكموا، هو مش حتى perroquet يبان الاخر باللارج هو يدير كيما الوقوار. على 8:30. OK قيس، OK خويا. L'équipe، بارطاجيو لنا live، كاين 18 partage في ال live. ماهوش اللمبي، non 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 non. اغنية قديمة وكليب في باطيمة، وش اسمها الاغنية؟ لغز هذا فرار. كيف ما عليك مني سلام. ما فهمتش est-ce que لغز ولا لا. عيد الحوت، آه عيد الحوت ملاحة. Partage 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 partage. ما نحبش نسأل لما صف تاني مش J classe. انسخ، شكون اللي راه ينسخ لك ال commentaire تاعك؟ غير اللي كيفك. عيد الراعي. Partage partage. علاش البنايات القديمة متطورة على وقتنا الحالي؟ لأنه الإنسان تاع اللي قبل هذا كان متطور على الإنسان هذا من ناحية الفكر، باينة. Non، 6:30، 6:30 قيس، c'est bon خويا. عيد البلوط. كاين عبالك مثلا تروح مثلا وش اسمه فريز. عند الاتراك تلقى الاعياد تاع كلش، ولا عيد البلوط، عيد الكاليتوس. عادل ما كانوش، ماهوش معايا عادل يوزر. جماعة كمل ألبوم عند ماسيطة. OK. دوكا وين ضربوا ضرب الليل يصفر، دور ليه وصدمها زفر. بطيمة تاع ميديا. Non non non، ماشي هذاك، وش اسمه هذاك track تاعي انا وسكورب سوبر نوفا صورناه تم سوبر نوفا هذاك. البشير ضرب الليل يزفر، غدوة طير، غدوة زفر، الناس يسمعوك غير سموك دارنا وخدمنا. وعليكم السلام، واش خويا؟ باهي فكرت ريتشي تما ديك البقعة. كيفاش؟ ويلي زيد. رايحين اجمعين. لازم. ماهوش راح يهبط في ماي الالبوم؟ يسكت يا ولدي. بارطاجيو live، بارطاجيو، دوك نقول لكم. عندك flash disque. اعطيكم les dates و les titres. لا تيكون بعد. بعد. عندك تليجرام؟ ما عنديش. يا حمزه خليني نعدي. نبعثها لك، نبعثها لك. دبر راسك، دبر راسك. واش؟ اسمعها عندي في هذه وقتها تهبط؟ غدوه. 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 بعث لي خير هو. اخو. بعث لي مادام شاف. وش؟ بعث لي cover. cover تستاهل. غدوه قدام. غدوه عند 8. اعطيني هذاك. 8. وش؟ L'équipe، بارطاجيو live، بارطاجيو بارطاجيو بارطاجيو. اصبر اصبر، حط هذه. من برا من برا. تروح نخلي غير les images. اللي طويل. تروح نخلي غير les images والله بسيطين. هذه. عندنا بسيطة، نسيتها الغناية دي واش بصح. جرب جاب. Partage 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 partage. نروح ونخلي غير les images، زين زين، عندنا بصيلة دارون. نسيتها نسيتها والله، نسيت ال track. Partage l'équipe، partage. على ما رغب، على ما. حمزه يفل. قالها رمزي، شكون اللي قالها؟ ربي يحفظك خير. انا رمز. رمزي نيقالو وش قال؟ قطعة تاعو تاع واش تعبر تروح تعبر تروح ب10 قطعة تاعو اللي تفلقت. كاين راغب على، كاين راغب على. راغب علامة مرتفعة. واو، معناها القفلة فاسدة بسيطة. عندي سؤال، قول لي قول لي. الله. اها، مش هذاك اللي مش دي. روح حمزة، روح بيت ميكر يشوفك، روح. شو حاب يشوفه؟ حمزة صحيبي meilleur هندي في الهنود كل، هذا هو اللي خادم لنا les instrus تاع الموسيقى كاملة. رجال الخفاء، جنود الضرب على العين، لتحت لتحت. Merci beaucoup. ومش هو مشهور هو، بصح هو كشغل سبب في الشهرة تاع ناس ياسر. وني من طب على العين. Merci beaucoup. او signal اخويا، ما c'est bon c'est bon، ما عجبتيهمش، ما عجبكمش l'équipe؟ عاود موسيقى ملاحة تاعو. هي قاعدة تبين الموسيقى الحال نديروا اكثر من قالوا. رجاله ملاحة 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 ملاحه. بالضبط. منعتي حمزه، منعتي منعتي، عديتي في ال test l'équipe. Partage. ناقص واحد. Partage l'équipe و ناقص واحد، ناقص واحد. لا. Good الله. Night. Take your time nigga. غدوه ان شاء الله. وين نيقلو؟ ربي يحفظه، ربي يكبره بالعقل. قالوا لي خير ولا هندي؟ حق ربي الهندي. كوروكيناكا لوكي. تشونتي. كان بينا دا. Thank you ريتشي خويا les hommes. دنيا هيك. السيتي. صلاح ترى. صلاح صلاح صالح، كاين لقطة برك تولي جباباك. مغمومه. مبينها، ندير لها، قادر ندير لها اري طويله. اري طويلة شوي. اري طويلة شوي. دير لها اري طويلة شوي. كنت ما تفيش لا ينموت. ضربك مرة. حركة من في الحسبة كراكة من déjà بابا. اي والله، جرب لاري هنا ترى. اي، راني كنت داير اري ونحا. تم فلسطين صويرة خو دخان اجمل refrain. ايه تاع بكري خلاف لا. C'est bon. الاغنية تاع انا نسيتها. حاجة تغيرات اخرين كيما كاريشو انا عندي export نهضر كيما. Exporter كيفك خي، ما كاين حتى effet برك في les ondes اللي كتلقاهم. وانا باش ما تروحش كشغل الواحد ويبقى l'effet تاعو ماشي. نسيت والو، حتى حاجه، درت غير لاري هذيك وبرك. C'est bon. واحد قال اش تاع الكازوز، شكون اللي يهضرهم هضاير كيف كارسكو مثلا؟ Spécialité يهضر الهضاير هادو. عبود. يا ربي يا كريم. حطيتش في ال plateforme zéro. هشام كي تحط غناية تقدر تحط. اي دوك يجيك Spotify قادر. لا، في les stories. إيه، تتحط في Spotify هي الاول ومن بعد تتلونسا partout. فهمتي؟ Parce que DistroKid و Spotify هم ولا، فهمتي؟ تابع ل Spotify هو، c'est pour ça تهبط في Spotify هو الاول ومن بعد Deezer وانغامي وبومرونغ وتك تك تك، ومن بعد تجي ال story تاع انستغرام وتاع تيك توك. Voilà، thank you انيس، c'est bon. نفس لاباس. الوقت بعد على 8 ولا وش؟ على 1 كيف نفس الحكاية. نفس الوقت هبط على 8. طولت علينا والله. والو l'équipe، نيلاتي في شوية امور بركا، sinon كاين les projets موجودين، انا اللي مانيش قاعد نهبط برك على خاطر عندي شوية امور. بدينا فولدو حتى لتم les plateformes first، après في اليوتيوب. Non، هاك عبالك هي ثقافة اخرى، هنا يهبطوا في اليوتيوب هو الاول ومن بعد في les plateformes. يا ربي. حندير كيما كنت حنديرها كيما كذي. واش؟ انا شخصيتك انا. حندير لها كيما. هي تطول بطابط في les plateformes. Justement، قادر تضرب لك نحطها هي. سمانتين الخطرة الاولى. هنحطها هي ومن بعد. قادر تضرب لك سمانتين بقى تهبط في Spotify، طول لك شوية. شوف. آه. انا نبروغرام، انا دركا مثلا كون نهبطها درك في اليوتيوب، نبروغراماها مثلا نحطها درك في Spotify، نبروغراماها على 8 تاع الليل، تتحط على 8، فهمتي؟ مش كيف كيف. اه d'accord. هو في DistroKid هو. يلا واش تحساب انت؟ روح وروح ارجع عميق يا لاماس يا ولدي، سطحي سطحي لازم تفهم شتيك تعود قاعد تسقسي على حاجة، كي تحب تستفسر على حاجة لازم تفهمها واش معناها صح، فهمتي؟ ما تقدرش تفهم حاجة انت مش فاهمها واش معناها، فهمتي؟ وش يعني؟ دلع. حرب جديدة اندلعت، لعنا. ثورة الله جديدة. وحد. ثورة جديدة اندلعت. ثورة جديدة اندلعت، يا ربي. ثورة جديدة اندلعت. لازم bien sûr. اك في الكوزي، اني في الكيتشينا bro. عمي جو، عيد ميلاد سعيد يا عمي جمال. انا الله ابوي مش كوزي. قول عمي جمال عيد ميلاد سعيد خير وروح، قول عمي جمال عيد ميلاد سعيد. السلام عليكم. عمي جمال. Bon anniversaire عمي جمال، thank you brother. لاحظ ده واحد بين هندي. تمد l'accent ديال هذا غير تثبتها. يلا كثر من الدخان والضرب على العين. Punchline، بارك الله فيكم، عايشك عمي جو، عايشك، ربي يخليك لينا ان شاء الله. قال له punchline واتك ما عادتش تمد. شو اخي؟ قد تعاقب فينا اخي وانت بعدين معك، صح، ربي قد صح. تعاقب فيا يا اخي. صح. والله حل الطاقة وراك يا خير واخوي. ياتيك كرزق من حيث لا تدري. اشرح لنا Lyrical 300. اوه اوه، Lyrical 300. اكلها. اوه. حل حل شوية، ايوه. تصدق لك fort، نباتو Lyrical 300 ضربه واحدة. كيش frère، بالك نشرحو track ساهل شوية كيما بلاي ولا كيما سايتاما. Lyrical تقيلة تقيلة ديما ال 400 تشيمايف معناتها إيريكا وهي 300. Non، lyrical معناها كلمات، الغناية فيها 300 كلمة. 10% level، 10% level، level الوحش. Punchlines، كل بار فيه punchline. Punchlines، level اخر، 10%. واش راك هشام؟ امسك الشمس. وعليكم السلام، في نعمة الحمد لله. Black House، Black House، réalité géopolitique، عيش punchlines. اش قولك في analyse تاع Black House اللي درناه؟ اوه خشين، شفتو اسامه اللي عاود بارطاجيتو في الانستغرام. Imaginez غنايه صرا لها analyse صحيح بعد 4 سنين من اللي هبطت، واش رايك؟ سكورب اوها مسلم عليك، سكورب اوها. سكوربي. سكوربي. صار في الراب. والله حرب جديدة اندلعت، سوبر نوفا، ايه، سوبرام، سوبر ميسي، surprise، surprise تاعنا ساهل، surprise تاعنا easy، جاي direct meaning، جاي direct meaning فيه تقدر تقول شوية شوية punchlines وشوية شوية métaphore، beaucoup plus métaphore، ما فيهوش punchlines ياسر. لحم الراس، لحم الراس كيف كيف جاي direct، جاي direct. حيسي راه صعيبه، طوريس سهله. بالله. اول مرة نشوفك ماكش في الطوموبيل، نسكن تما انا زعما. كثر لنا من ال deep. إيه، صعيب frère، صعيب ال deep. من بعديك تعود تولي تقولوا نقص لنا وتقولوا كذا. ها وجاك واحد قال لك خاطيك وحبس. اي والله النو انا النو ملاح بلا مزية كبش العيد. عليكم السلام الناس. أغنية تسماها مفتولة باه تسكت بها. نسمي الغنية مفتولة؟ كيفاش؟ ايش تسماها مفتولة؟ فهم راهم غاليين رماس. والله لا غاليين لا والو frère، ايش هم غاليين؟ دو ري مي فا صول لا سي. سلم عليك لارجو، سلم عليه. طور زاد مكي طور زاح في ال deep vibe طور رافد لاماسكي طور. غدوه. كلاسيك. قول والله. مش غدوه، دخلنا على 12. فتنا ل 12. كاينه منها، كاينه منها، كاينه l'équipe، كاين شغل جديد ان شاء الله، ان شاء الله. خطوط فوق الراس نديرو الليفري بيكي فيك بطريقة غير مباشرة. بيكي روحو frère، قلتها لكم قبل مليون مرة، أنا لاماس ما يلاقش تبيكيني frère، دير لي غناية دوك ندير لك جنازة، فهمتي؟ ومش الناس كلها level level level. دور في راسي اكثر من ماركو بولو، قطع لي راسي نبقى وحدي سولو، ونشوف فيك داخل راسي نقد cortège تاع بولو. هادي وش شنو غناية هادي؟ النو النو. ضرب يا خويا يا خويا. وين من يقعد طيب يخرج من هنا والله يقعد حتى من بالله مش هو خلاني قاعد برا. وانا طيب يخرج ليه مش هو اللي قاعد برا. شو نفسه هو كي تلبس كي تحط casque في ودنك. السلام عليكم. تيكاس من القالة 36 جيب ودنك. او تي بكري جيب ودنك. la chaîne الاولى تاعي انا واناس ذئب بشري تخلص المشاريع. والله ولا واعر تفضل عرفتوش. كبيرة وربي تاع شو اسمه الغناية اللي غنيتها في مزغيش dépression classique. خشينا dépression تاعنا فراه والله. خشان. الناس كل بشر كراسكو جمل. زيد لهم track خليه يسمعوها زرق وعاودوا من الاول وزيد لهم. خو البارح انا قلت العيط مش قلتي؟ زيد لهم يسمعوا ال track، زيد لهم وهبط لهم في هذا ولا لوخ. كيف كيف حط واش تحب، حط ال track يسمعوها هاي. مرابيط من البارح والله. بس toute façon les tracks كل مازال ما حطهمش. قول له مرابيط. حط مرابيط ترى. مرابيط. حط مرابيط ترى. 44 حمزة كاتب. كاتب اكثر. 44 كاتبها.